الدعاية والترويج شيء ضروري ومهم في الفيلم عشان تجذب الجمهور وبالتالي الأرباح، وعشان الفيلم يوصل لشريحة أكبر من الناس. هتلاقي بقى شركات الإنتاج كل يوم والتاني تنشر صورة من الكواليس وبتعمل حملات دعاية هنا وهناك وحاجات مختلفة من كده كتير. بس عارف انت لما الظروف تخدمك وتلاقي الأجواء العامة بتاعت البلد بطريقة ما تعملك دعاية مجانية؟ أهو ده اللي حصل مع فيلم النهاردة The Five Bloods. فيلمنا النهاردة The Five Bloods هو فيلم من إنتاج نتفليكس، وهو من صانع الأفلام الأمريكي ذو الأصول الأفريقية سبايك لي. سبايك لي هو صانع أفلام محترم جدا، عنده تاريخ فني كبير، قدم لنا فيه أعمال زي مالكوم إكس مع الممثل التقيل أوي دينزل واشنطن، وفيلمه الأخير بلاك كلانسمان اللي كسب عنه أوسكار أفضل سيناريو مقتبس. ودايما بنلاحظ في أعمال سبايك لي رسالته الواضحة والصريحة عن حقوق أصحاب البشرة السمراء. فيلم The Five Bloods بيحكي عن 4 جنود من أصول أفريقية شاركوا في حرب فيتنام، قرروا يرجعوا لغابات فيتنام تاني عشان سببين. السبب الأول عشان يدوروا على رفاة صاحبهم وقائدهم اللي مات في الحرب وياخدوا رفاته لأهله عشان يدفن في الولايات، عشان يدوروا على دهب دفنوه هناك في فيتنام أيام الحرب عشان يرجعوا ياخدوه لما الدنيا تهدى. وبننطلق معاهم بقى في مغامرة يتخللها أحداث وتفاصيل كتير. ويا ترى نتائج الرحلة دي هتبقى ايه؟ سيناريو الفيلم متقدم من 4 أشخاص، بدأ مع كيفن ويلموت وداني بيلسون وبول دي ميو لحد ما وصل لسبايك لي اللي هو المخرج برضه، وعدل فيه كتير. فكرة المغامرة اللي بيتناولها الفيلم فكرة مش جديدة واتعمل زيها كتير، لذلك كان في متسع كبير قوي لسبايك لي عشان يعرض رسالته بمنتهى الحرية عن طريق حوارات مباشرة من الشخصيات أو عن طريق مشاهد حقيقية من الواقع مقحمة جوه الفيلم. الواحد بيحترم جدا صانع الأفلام أو المخرج اللي عنده رسالة حابب يوصلها من أفلامه، ولكن الموضوع مش مجرد انه يوصل رسالته وخلاص. عشان توصل رسالتك دي لازم تبقى في السياق الدرامي مع الأحداث، وهنا هتوصل أفضل وأقوى. ولكن اللي حصل انه دايما كانت رسالة سبايك لي في المقدمة، بعدها بيجي المغامرة أو القصة اللي عاوز يحكيها عن الفيلم، وده ما كانش شيء جيد لأنه كده رسالته بقت أضعف وبيفقد الفيلم من متعته كتير. فين وفين لما سبايك لي افتكر انه السينما والأفلام حاجة تبع الانترتينمنت أو الترفيه، وانه عنده قصة عاوز يحكيها. بس كان عدى وقت طويل على ما أدرك ده، والمسؤولية كاملة هنا تقع على سبايك لي عشان هو المخرج وكمان هو اللي عدى على السيناريو. الفيلم مليان إسقاطات سياسية وانتقاد صريح لدونالد ترامب وحوارات هنا وهناك عن حقوق أصحاب البشرة السمراء في أمريكا، وغالبها كان حلو فعلا. للأسف ده ما كانش مدعوم بأحداث درامية. مرة واحدة كده تلاقي محاضرة من النوع ده بدون أي مقدمات. أنا مش بقول إن الفيلم وحش أو ضعيف، بالعكس فيلم تقيل وحلو، لكن كان طويل بلا داعي والسيناريو كان محتاج شغل أكتر من كده بكتير. أما عن إخراج سبايك لي للفيلم كان حلو من غير تعقيد، مشاهد حربية بسيطة تقضي الغرض وفلاش باك بسيط مش بيطول على شوية أكشن لزوم المغامرة بتاعتنا، وكان في كادرات ومشاهد حلوة فعلا. هو بس كان في حاجة غريبة في الفلاش باك، وهي أن شكل الجنود الحالي كبير في السن، ده هو كان نفس شكلهم في الحرب في الفلاش باك. بالنسبة لي كمشاهد الموضوع كان أسهل في التعرف على الشخصيات بدل ما يجيب ممثلين شباب وتلاقي نفسك بقى بتسأل مين الشخصيات بتاعتنا وده كان مين وده كان مين. بس على الأقل اعمل أي حاجة تخليهم يظهروا شباب شوية. كان ممكن شوية مكياج أو أي مؤثرات تخلي شكلهم أصغر شوية بدل المنظر السخيف ده. في الحقيقة ما تعرفش هل سبايك ليه يقصد حاجة من ورا الحركة دي ولا هي مجرد كسل ليس إلا، ولكن الأكيد إنها كانت أسهل نوعا ما على المشاهد، بس في نفس الوقت مش قادر تبلعها. من إيجابيات الفيلم برضو الموسيقى التصويرية كانت حلوة فعلا، وكان ليها إضافة واضحة فعلا في التجربة وفي أغلب فصول الفيلم ومراحله. بالنسبة بقى للتمثيل فكان عندنا ديلروي ليندو، كلارك بيترز، ويزيا ويتلك جونيور، نورم لويس في دور الجنود الأربعة، بالإضافة لتشادويك بوزمان اللي عرفناه في دور بلاك بانثر في عالم مارفل السينمائي، واللي كانت حملات الدعاية كلها بتسلط الضوء عليه بحكم ان الممثل الاشهر بين الكاست، ولكن مشاهده مش كتير على فكرة. وبالنسبة لتمثيل تشادويك بوزمان كان جاي نوعا ما، بس بصراحة كان فيه احساس كده انه بيبالغ في بعض المشاهد، بس ما كانتش مبالغة سخيفة يعني نعديها. اما عن باقي الممثلين اغلبهم كان جيد، مفيش حد كان اكتر من جيد او وصل للممتاز حتى، باستثناء ديلروي ليندو صاحب شخصية بول. شخصيته هي الوحيدة اللي كانت مشابهة بشكل كافي من السيناريو، التحولات كلها عند الشخصية دي وأحداث كتير بتتحرك من عندها وصراعات كتيرة جدا عند بول، سواء ماضي الحرب اللي مش قادر يتخطاه أو صراعاته الحالية وتأثيرها عليه. كل ده كون عندنا بروفايل للشخصية تقيل جدا. وفي الحقيقة ديلروي ليندو كان فوق الممتاز، قدم كل حاجة صح بطريقة سهلة من غير تعقيد، وبيخليك تركز معاه دايما لما بيتكلم، وقدم تجسيد رائع لتحولاته وصراعاته، وتمثيله كان أبعد بمراحل عن كل الممثلين اللي كانوا معاه. فيلم The Five Blood فيلم تقيل مهم،
خاصة في الأوضاع الحالية في أمريكا. ومن الممكن النقاد ما تعرفش تنتقده قوي عشان رسالته عن أصحاب البشرة السمراء وما إلى ذلك، ولكن إحنا هنا الوضع مختلف وأقل حدة نوعا ما، وممكن ننتقده براحتنا. ممكن نشوف حضور للفيلم في موسم الجوائز، سواء ترشيحات في التمثيل لديلروي ليندو، أو موسيقى تصويرية، أو إخراج لسبايك لي، أو حتى أحسن فيلم. بس ما اظنش انه يترشح لافضل سيناريو، وهتبقى مفاجأة بالنسبة لنا الصراحة. وعلى الرغم من سلبيات الفيلم دي، ورغم ان هو طويل بزيادة، الا انه يظل فيلم حلو وتجربة حلوة فعلا. تقييم المجلس 6.8/10. ما تنسيش لو عجبك الفيديو تعمل سبسكرايب للقناة وتفعل الجرس وتشترك في صفحتنا على الفيسبوك والانستجرام عشان تشوف اجدد المراجعات للافلام والكتب والمسلسلات. واستنونا في حلقة جديدة من ريفيو كاونس.